نعم سرى طيف منا وفرقني. الله الله حلو. فالحب يعترض اللذات بالألم. صديقي هذا صديقي، الروح بالروح انا وياه. نعم. نعم نعم سرى طيف منا وفرقني، فالحب يعترض اللذات. يوفاي ما تدري قعد ليلي. يا ابو الليالي، والله ما شرقت شمس ولا غربت إلا وذكرك مقرون بأنفاسي، وما هممت لشرب الماء من ظمأ إلا ويلي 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 ويلي. بدل. والله ما شرقت شمس ولا غربت إلا وذكرك مقرون بأنفاسي. دقيت ليش قد نمت ليها يطلع خايب هوي وخايب هوي، حيا يا مراسي، طبيب بدرهم حوين قالوا خلاني، حوين قالوا يا حيا يا مراسي، وطبيب بدرهم. هلا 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 هلا. كيف هاي؟ جالس يا زعب انتو؟ عيب، اغسلوا شركة ايش كبر ايش خايب ها خايب. عيب، ولا كلمة ولا حكاية ولا تنطق بكلمة، فهمتوا؟ لا عيب، ما تستحون، ما تخجلون، ما تعرفون الاصول، ولكم هذا مكان رزق، مكان رزق تاكلون منه خبزة. عيب هاي السوالف. قال ليها ستار اكاديمي. العفو استاذ. نفس الشيء، هيك لا تكون رقص. يلا تمام. وين استاذ مظفر؟ منو جنابك؟ صديقه جاي وياه. حلو، ما مفتح قهوة جايب صديقك. اطلع برا برا. لا استاذ، ارجوك استاذ، ما اسمح لهاي الاهانات. تطرد صديقي ما يفرين قدام عيني واني واقف، لو قاعد هواي احسن استاذ. انت شنو واقف؟ انت ما تطلع برا. ليش تطلع برا؟ انت مفصول. هسه هو الرجال ده يقول لك اطلع برا، ومو بس تطلع برا، ما اريد اشوف هاي الشهرة لا بالشركة ولا بالاستوديو ولا باي مكان اخر يستحق الذكر. فهمت ولا؟ out out. يستحق الذكر، صار يحكي فصحى. اطلع. امشي امشي. الله كرهه، قلب عليه عزة العلايلي. اطلع برا، اطلع. يا ما تحكي. ها؟ ايش عندك قاعد؟ اطلع برا، اطلع. وانتوا كلكم مفصولين، كلكم اول واحد انت، لان اطول وحده بالشركة وشبعان قهر من عندك. فهمتي؟ لا انت ما اريد اشوف شهرتك بالشركة، زين؟ لو تقص رجليك وتداوم لو ما تجي للشركة. سمو زهر ان شاء الله. استاذ استاذ استاذ، بدي اروح لك. مسحها بوجهي ارجوك. شو امسحها ولك؟ شو امسحها؟ انت خاوي حتى امسحها؟ قلت لك ما يرجع يعني ما يرجع. هسه انا مستعد اسجل لك قلابي، قلاب كليبات بس ارجع للشركة. ولك اكو مطرب يقول قلابي. فوت اطلع برا، فوت. تطردني الي؟ ما يخالف، بس هو رجعه. ده اقول لك اطلع برا. تطردني مرة ثانية الي؟ ما يخالف، بس هو رجع. شلون وياك؟ اخبر عليك الشرطة؟ خبر عليه الشرطة ما يخالف، بس هو رجع. شلون راح اقوم اسحلك للباب؟ اسحلني الي ما يخالف، بس هو رجع. لك بابا انا فصلته، انتهت خدمته بالشركة، ما اريده بالشركة. هسه تروح للحسابات تاخذ فلوس وتعطيه اياها من نهاية الخدمة. تعطيني الفلوس الي ما يخالف. الزوديه حتى اضربها براسي واخلص منك. ما اللي بحث اسمك الشفاف من لغاتي، إذا ستمسي بلا ليلى بلا ليلى ليلى ليلى، إذا ستمسي بلا. صار عندي سكر، تشرب ماي هواية. اوعك تدوخ. أنا آسفة بس كلفني المدير أعمل لك أمر إداري بفصلك ومنع دخولك الشركة والاستوديو. ما مصدق هسه أنا مصدوم بس ما طلع دم، ما يخالف، الحمد لله والشكر. يعني ما متوقع، تفاجأت. معقولة أنا هيك يصير؟ أنا داينة مش شركة، ايش يسوي هاي؟ انت ما حكيتي؟ ما قدرت احكي انا وياه ابدا، ما بسترجي. ما بسترجي. لا. زين أنا روح، أنا لازم أواجهه face to face، رجل لرجل. لا بنصحك ما تروح ابدا. لا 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 تحرموني منه بالغصب والإكراه، لا. بتعرف شو؟ ناوي إذا يشوفك والله ينتفك ويعمل فيك اللي ما انعمل وبده يمسح الأرض فيك. هذه وصلت مسح، يمسح الأرض فيها، مستحيل مستحيل. ريجي بس. أنا عندي حل. قولي الحل. هم خسرت. خلنا نلعب ويا مارادونا قوي بالشطرنج. شلون لاعوب كنت مال دعبل. هاك وقع، يلا وقع. اني يلا وقع، ما عندي وقت. اني مو قلت لك لا تدخلني شركة بعد؟ تفضل طلع. ترجع العريض علي مو؟ يا شركة هاي خابصنا من الشركة، بس صورك تنسى الشركة. هاك وقع يلا بسرعة، عندي شغل. شوف بدون استقالة انا موافق. برا اقرا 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 مضمون العريضة، اقرا. احكي لي بالمضمون. نعم اقرا. ابو مضمون. اقرا. ايش كاتب يعني؟ ايش كاتب؟ تخوفني بالعريضه؟ اقرا اقرا العريضة. اقرا. شنو يعني؟ اقرا. كان ما تقرا. ها شنو؟ شنو؟ قدم عريضة لام الجهال؟ طبعا. وام الجهال وافقت؟ طبعا، ما وقعت. شوفها والجهال هم مشوا عليه كله، وهاي الشخابط جوا مال ابنك تشوتشي ما يعرف يكتب، شخبط الشخبط. هيك؟ استغل حبي لام الجهال. لعلمك وازيدك من الشعر بيت راح اسجل اغنية. تسجل اغنية؟ نعم. وصلت للحد هذا؟ تتحداني؟ تستغل عواطفي وحاسيسي وكل ما يدخر قلبي من حب لام الجهال؟ مو بسيطة. والله لو مو ام الجهال اعرف شو اسوي بيك. شو تسوي؟ شو وازيدك من الشعر بيت راح اسجل الصديقي. وينك؟ تعال ها صديقي. تعالي يا حنينة، تعالي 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 يا حنينة، تعالي تعالي يا وردة فوحي، يا وردة فوحي. بس فوحي وين جاي تفور تتمن؟ اسمعوني اثنينكم تطلعون برا بعد ما اتحملكم. وصلت لهنا. لا تغرق استاذ. لا لهنا، يلا برا. استاذ وام الجهال شلون؟ لو تجيب هسه عريضة من جد ام الجهال هم اقبل اني، وتفضلوا اطلع برا لان انا راح اخبرها وافهمها بالموضوع. استاذ مو ام الجهال والجهال خال الجهال عمام الجهال والجهال ولا كلهم بالاستوديو ينتظرون التسجيل يا استاذ. لا شبيكم؟ شنو هالكسوله هاي؟ شنو هالتاخير؟ ليش هالتباطؤ هذا بالحمل؟ ليش ما سجلتوا الاغنية؟ ها؟ ليش ما سجلتوا الاغنية؟ انا رايح الاستوديو، فهمت ولا لا؟ وهذا الكلام مالي اوامر واللي ما ينفذه تعرف شو اسوي بيه؟ فهمتوا؟ لان انا ما اتفاهم. وخر. راحت رقبتي راحت. شنو هالاغنية؟ اغنية modern حديثه نريد. عندي مطرب صديق حمورابي، شو الاغنية حلوة. شنو؟ ها؟ على عنادك على عنادك احب واحرق فادك، هيجي راكب ديناصور.